اذا قلنا هي الجثة راسها من هون، رجليها من هون مستلقيه، وبالتالي هي الكلية اليسرى، هي الكلية اليمنى، هي الوجه الامامي لكل كليه، وهي الوجه الخلفي لكل كليه، هي قطب علوي، قطب سفلي، قطب علوي، قطب سفلي، قطب علوي، قطب سفلي. هذا الوجه الامامي للكليه اليمنى، وبالتالي وهذا الوجه الامامي للكليه اليسرى. الكلية اليمنى عادة ضمن البطن بمستوى اخفض من الكلية اليسرى. نيجي على الكلية اليسرى، هذا الحالب، هذا الوريد الكلوي، هذا الشريان الكلوي. حالب، وريد، شريان. هون كمان نفس الشيء، حالب، وريد كلوي، شريان كلوي. مقطع بالكلية يورينا القشر، هذا هيك هيك، هذا كله من هون وهيك قشر قشر قشر. اللب بشكل اهرامات، هي هرم هرم، يرسل القشر أعمدة بين الأهرامات. هاي عمود من هون لهون، هاي عمود من هون لهون، هاي عمود بين هرمين، هاي هرم وهي هرم. عندنا هون الحويضة، هي الحويضة، حويضة مؤلفة من اتحاد كؤوس، هي كأس كأس كأس. هاي الحويضة إذا دخلنا فيها ونصير بالحالب، هذا حويضة متمادية مع الحالب. هاي محفظة، عينة أخرى، محفظة الكلية. هاي هون الأهرامات واضحة، هاي عمود بين هرمين. طبعا هون كله هذا قشر، هاي أهرامات، هاي هرم، هاي حويضة، هاي كأس، هاي كأس بس.